बिस्वे मुसाहिम अहमद यूनुस मेतवी मुतअल्लिम दर्जा अरबी दोम को दावत देता हूँ कि वो आए और तरतीलन बरिवायत अबुल हारिस अन इमाम किसाई रहिमहुमुल्लाह ताला तिलावत कलाम पाक पेश करें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه ما شاء الله. إن الله بالناس لرؤوف رحيم. وهو الذي أحييكم ثم يميتكم ثم يحييكم إن الإنسان لكفور. لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه فلا ينازعنك في الأمر وادع إلى ربك إنك لعلى هدى مستقيم. وإن جادلوك فقل الله أعلم بما تعملون. الله يحكم بينكم يوم القيامة
فيما كنتم فيه تختلفون ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض إن ذلك في كتاب إن ذلك على الله يسير إن ذلك في كتاب إن ذلك على الله يسير ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم ما شاء الله. وما للظالمين من نصير وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات ما شاء الله. تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا ما شاء الله. قل أفأنبئكم بشر من ذلكم النار ما شاء الله. وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير لا إله إلا الله ما شاء الله.
والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. ما شاء الله. فصل لربك وانحر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. ما شاء الله. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. ما شاء الله.